السلام عليكم البنات، صباح الخير عليكم. نبداو كلامنا بالصلاة على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صباح الخير، صباح الرزق والتيسير يا أحلى وأغلى ناس، يا أحلى وأغلى عائلة ديالي الزوينة. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين الامور ديالكم؟ الحمد لله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو ديالي، وتكون ان شاء الله ما ناقصاكم حتى شي حاجة، وتربحوا وتصبحوا وتربحوا ان شاء الله يا ربي. ما تديوش على اختكم فاطمة مقلوبة. صافي البنات، هنا كيف ما كتشوفوا هنا الصباح، ماشي الصباح بكري، المهم ديك 10، نقول لكم 10. بعد ما وصلت وليداتي للمدرسة اليوم دخلوا مع 9:30، جيت جمعت المعنات ديال الفطور، قليت لهم البيض، عمرت لهم براريد ديالاتي، داكشي اللي باغين ما باغين. لا مسمن، كان عندي مسمن صايبته البارح، وكانت عندي واحد البسبوسه صايبتها لهم البارح، قالوا لك قلي لنا ماما البيض. هنا البنات ما عليا ما بيا كنصور لكم الفيديو، تبان ليا التليفون سبحان الله العظيم الجاجه ديالته تقلعات كاملة. ها نتوما هنا تخلعت وغنجي نقادها. هنا البنات راه دابس معاها، بديت كنوريك عليها حتى دخلت، عاد تصور l'afficheur كاملة خرجت ديال التليفون سبحان الله العظيم بوحديتها. ما اول مرة صراحة تنشوف التليفون ديالي تتقلعوا له ديك l'afficheur كاملة من بلاصتها، خرجت بحال هكا. جاب الله شادوا ليا غير ال support، اما كون طاح ايوا الحمد لله. المهم البنات، فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد، حمل جديد. بديت لكم ان شاء الله هنا من الصاله البنات. هنا الوليدات باتوا ليا هنا، كانوا كيتفرجوا في واحد الفيلم تداو الناس. ايوا صافي خليت ديك الروينه هكاك تفطروا حتى وصلتهم للمدرسة، عاد بديت ان شاء الله في الشغيل ديالي، وان شاء الله نشارك معكم النهار ديالي كيف ما هو. غير ما تنساونيش اخواتاتي من اللايكات ديالكم، فضلا ليس امرا، الله يسهل اموركم، وال partage مع الاهل والاصدقاء، الله يرحم لكم الوالدين. شجعوا اختكم فاطمة. والله البنات الا شوفوا، راه البنات اللي عندهم القنوات اللي عارفين التصوير راه صعيب، راه اليوتيوبرز تبارك الله الكبار ولاو تيعكزوا على التصوير، تيقولوا لك صافي عيينة، يعني بصح راه كاينه تماره في هذا اليوتيوب هادي، ونتمنوا من الله الخير. حتى حاجة ما كتجي سهلة، كلشي بتماره، كلشي كتقاتلي عاد باش كتوصلي لواحد الحاجة هادي. المهم البنات انا ما كنتش كنطلبها يعني بالزربه، انا راه الحمد لله من الناس اللي كنكون صبوره، كنصبر على الحاجة، كنقول وقت ما جا الخير ينفع. انا راه 4 سنين البنات في اليوتيوب، دابا راه طالعه في 4 سنين وشهرين دابا، والحمد لله. واحد من المطار هادي خاني سد السراجم، والحمد لله يا ربي. انا كنصبر البنات الحمد لله، والله يزيد يعطيني الصبر والقوه باش نزيد نكمل معكم في هذا اليوتيوب وفي هاد الروتينات. حيت البنات صراحة راه اللي عنده الوليدات صغار والوليدات اخرين في المدرسة راه ما تتبقاش عنده الوقت، حين التصويره البنات كياخذ الوقيته. بحال واحد الحاجة مثلا اللي غديريها في ساعة المكانة كضطري بهذاك التصوير ديريها في 3 السوايع او 4 السوايع. علاش؟ كتبقاي تحاولي نشوف التصوير واش هو هذاك، غتشوفوني كل شوية كنشوف التليفون، لان قلت لكم الدجاجة كاملة خرجت ليا، اقسم بالله البنات الا l'afficheur كاملة خرجت من التليفون سبحان الله. اول مرة كنشوفها. في العشية ان شاء الله لا ساليت غادي ندي المعلم يشوفو، نقول ليه علاش l'afficheur كاملة خرجت ليا من التليفون غير بوحديتها. ما هاد التليفون هذا ما كنعطيه للدراري ما والو، خديته خاص بالتصوير وفيه الواتساب البنات اللي كيتواصلوا معايا. صافي هادشي اللي في هاد التليفون هذا، ايوا نتمناو من الله الخير. صافي هنا كيف ما كتشوفوا السدادره هنا كنجبد فيهم هادو البنات، راه ديما راه 2 مرات 3 المرات في النهار وانا كنجبد. الله يسهل عليا يا ربي نبدل هاد الصاله هادي، لان حتى السدادر غيبانوا لكم مشكودرين، داك l'éponge اللي معمره داك السدادر عواجو ليا كلهم عواجو وهابطه ليا من الوسط. راه غير دوك الوحدين اللي غتبان لكم اللي في القنت لهيه ما تنجلسوش فيه، داك الطويل اللي من ليه هو اللي شوية صاين، اما كلهم هادو كنت كنعسو عليهم وتيجلسوا عليهم الدراري كلهم هبطوا. والله البنات الا خايبين، كانوا البنات شحال هادي كيسولوني عليهم واش زوينين، خايبين اختي بلا ما تخسري فيهم فلوسك وتمرتك، هما في الزان خفاف ولكن هابطين، خسروا ليا عواجوا ليا. كاينه جهة اللي طالعه، كاينه جهة اللي هابطة. نطلبوا من الله سبحانه وتعالى الله يسخر ليا في هذه القناة يا ربي. نبدل هاد الصاله هادي. بغيت البنات ندير العواد، بغيت ندير éponge، هاد المرة غندير ان شاء الله l'éponge، وبغيت نبدل هاد الطليمطات هادو طلعوا ليا في راسي. والله البنات ونتمنى من الله الخير، والله العظيم كنبغي غير نصبنهم، ما عنديش باش نبدلهم، كنقول صافي خلي ما غادي نبدلهم طنها نبدل كلشي. حتى ديك الطبلة طلعت ليا في راسي، ندير ان شاء الله شي طبيله اخرى ان شاء الله باذن الله. حنا كنقولوا الله سبحانه وتعالى كيقول، ونتمنوا من الله الخير. وفي التشجيعات ديالكم البنات، الصراحة راه حنا القنوات راه بلا بكم راه ما كنسواو حتى حاجة، بلا المشاهد ديالنا المتابع ديالنا راه ما كنسواو حتى شي حاجة. نتمناو يا ربي نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. وشكرا للناس اللي دخلوا جداد عندي، كنرحب بكم كاملين اخوتي خواتاتي. اللي دخل عند اختو فاطمة فضلا ليس امرا، الله يسهل اموركم. بارطاجيو ليا اللايكات في الفيديو البنات، حيت اللايكات والكومونتيرات كيزيدوا يطلعوا الفيديو باش كيتشاف عند الناس اخرين. صافي هنا البنات بعد ما ساليت الصاله طلعت نشر، طلعت معايا البعلوكه ديالي. هادي راه كتسمع الباب كيتحل سبحان الله العظيم كتنوض. راه انا البنات راه نايضه من الفراش، راه من الفراش نيشان طلعتها معايا للسطح. ايوا صافي هنا بنتي كتصورني، هنا راه خرجت مع ديك 10:30 ما جاتش ليهم المعلمة. صافي قلت لها جابك الله بنيتي تشدي ليا هكا تصوريني كنشر. شحال هادي ما نشرت للبنات في السطح، شحال هادي ما طلعت الناس ديالي ما طلعتهم للسطح. والصراحة البنات هاد الصباح هذا كاينه شميشه وكاينه الضبابه، راه غتبان لكم السما، كتجي الشميشه وكتمشي. قلت غادي نشفوا لي انا منشفاهم في الماكينة، قلت غادي نشفوا واخا هاد الشميشه غادي نشفوا ان شاء الله نطلعهم. واخا انا صراحة نافعيني دوك السراجم اللي عندي في بيت النعاس، نافعين البنات. نهار اللي ما تنقدش هكا نطلع للسطاح ولا الوليدات تيكونوا بجوج فايقين، كنشرهم غير فهاد السراجم اللي عندي في بيت النعاس، في جوج حبوله ديال الحديد. صراحة كيكرموا البنات. واخا بعض المرات كنبلوكيه حتى تلقى شي وحدين ما ناشفينش ليا، ولكن كيكرموا ضاربه فيه الشمس تبارك الله. بيت النعاس كيكرم المانط كاع ما تنطلع البنات المانط انا للسطح، الا كنت مصبنه كنشرب غير في السراجم عرفتي تبارك الله كيكرموا. بيت النعاس عندي كتدخل الشمس حتى للباب، كنخرج حاشاكم السدادر ديال بيت الدراري كنشرهم في بيت النعاس عرفتي. وصراحة والله العظيم الحمد لله يا ربي، اللهم ديمها علينا نعمه وحفظها من الزوال، والله يرحمنا بالشتيوه ديالو. الصراحة البنات توحشنا الشتا، بغينا الشتا، نتمنوا من الله سبحانه وتعالى يعطينا الشتيوه ديالو ويعطي لينا على قد النفع يا ربي. والله يحفظ لكم وليداتكم ومعز عندكم، والله يسهل اموركم فاش ما حطيتو يديكم، الله يسخر لكم، الله يسر لكم يا ربي. هنايا بنتي فردوس راه غتشوفوا واحد اللحظة كنشوف ليها يديها تنقول لها شنو داكشي عندك في يديك، قالت لي والو والو ماما والو. هي راه شاده داك الفاخرة البنات، بقات كتهرسو بيديها، عرفتي يديها كاملين عامرين بالحبوب. المهم انا غنصورها لكم تشوفوا يديها، خليتها حيت مساكن ما تيخرجوا الزنقات الصغيورين اصلا، ما يمكنش ليا نخليهم يخرجوا الكبار، ما كنخليهمش يخرجوا عاد الصغيورين يعني مساكن. الصراحة غادي نبقى نخرجهم دابا ان شاء الله، غير يدخل هكا شهر جوج، يخرج هاد شهر واحد باقي راكم عارفين الجو باقي مريض، ان شاء الله يدخل شهر جوج غنبقى نخرجهم هكا نديهم للغابه، نديهم واحد البلاصة عندنا زوينة، كاينه واحد غابه صغيرة ان شاء الله وقت ما مشيت راني نصور لكم، راه déjà صورتها لكم البنات، راه déjà صورتها لكم بالنسبة للناس القدام ديالي راه شافوها. نبقى نديهم بحال هكا مساكين يلعبوا يفرغوا ونلعبوا كاملين ونخرجوا، وهكذا الحياة البنات. الله يحفظ لكم وليداتكم يا ربي، اللي ما عندوش الله يرزقه الذرية الصالحة، واللي عنده الله يصلحهم ويهديهم ويحفظهم، اللي باقا ما مزوجاش الله يعطيك شي ولد الناس اختي الحبيبة اللي يفرحك ويكون زواج الثقة والنية. وما كنعرفش نهضر في هادشي بزاف غير سمحوا لي. واللي مريض الله يشافي جميع المرضى يا ربي، الله يشافيكم ويعافيكم، اللي مات الله يرحمه ويوسع عليه يا ربي يا ارحم الراحمين. وتشجيعاتكم اخواتي الغزالات، راني كندعي معكم من القلب، نتوما فاطمة اختكم. الناس اللي كيعرفوني على القرب راه غيكتبوا لي في les commentaires غيقولوا لي بصح انت هكا دايرة، والناس اللي ما تيعرفونيش ولكن كيشكروني كيتابعوني كيتواصلوا معايا، كنبغي نقول لكم شكرا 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 لكم بزاف، شكرا لكم بزاف اخواتي الغزالات. راه ملي كنقول عائلتي الزوينة راكم بصح عائلة، وشكرا لكم بزاف على الكلام الزوين، على كومونتيرات ديالكم. وواحد الاخت قالت لي ديري لي جولة في الدار، مرحبا الزين ديالي، هذا الفيديو لقيتيني البارح صورته، ان شاء الله دابا ندير لك جولة في الدار. مرحبا. شوفوا البنات، مرحبا باي حاجة طلبتوها مني على قد جهدي، مرحبا 100,000 مرحبا. ايوا صافي، حنا راه كنستافدوا منكم وانتم وانا كنونسكم وهكا غادا الحياة. المهم هنايا والله ما عرفت واش وريتكم يدين فردوس ولا لا، راه ما عقلتش، انا راه كنمونتي وما كنشوفش مزيان والله ما عرفت، حيت سرعت لكم الفيديو، كان الفيديو طويل البنات. المهم البنات سمحوا لي قطعت معكم، صونات عليا واحد السيدة، واحد صاحبتي جات عندي. ايوا صافي، المهم قلت لكم هنايا ما عقلتش شنو كنت كنقول لكم. المهم بقاو مع الفيديو ان شاء الله، ما تمشيوش فينا خواتاتي الغزالات، الله يخليكم ليا. هانتوما كتشوفوا يديها كحلة البنات بالفخر كحلة. هنا البنات غادي نهبط، الصراحة ما شاركتش معكم الغدا، رديتو راه غادي نهبط دابا غنطفي على الطاجين. وهنا البنات غادي نطوي واحد الكركور ديال التصبين باقا عندي كيتسالني من البارح. عرفتوا يا البنات كنطلع التصبين ونهبط التصبينه والله العظيم، الصراحة البركة البركة عندنا في الحوايج والمواعن والشقه كلشي. ايوا اختي الحبيبة هذا هو حالنا الحمد لله، الله يعطينا الصحة والقوه باش نكونوا هكا مع وليداتنا. راه اكيد اختي الحبيبة لما كنتيش انتي تصبني حويجاتك ووليداتك وتجمعي دارك وطيبي ما تاكلي، راه ما كاينش اللي يطلع عليك، ما كاينش اللي يدق عليك في الباب، ما كاينش اللي يقول لك اشنو خصك، واش نعاونك، واش نطيب لك، واش نجيب لك، واش تصوروا البنات. ولا بنادم صعيب ولا بنادم السلام ديال الله سبحانه وتعالى مابقاش كيقولها، عاد يجي يدق عليك بنادم يقول لك اشنو خصك ولا اشنو خص وليداتك. الله يخلي لكم البنات رجالاتكم تهلاو فيهم، الله يخلي لكم والديكم اللي عنده اللي ما عندوش الله يرحمهم. تهلاو البنات في صحيحتكم، تهلاو في وليداتكم. الصراحة هاد الوقيته تصاحبي مع ولدك، جاري ولدك، المهم ديري كلشي في ولدك البنات. وليداتكم تقربوا ليهم وحنوا فيهم وتهلاو فيهم هما. المهم نقولوا الحمد لله فيهم الخير ما فيهمش الخير، داكشي تيبقى بينهم وبين راسهم. المهم نديروا حنا الاجر والكمال على الله سبحانه وتعالى. تهلاو البنات في صحيحتكم، الا خطاتكم الصحة راه ما كاينش اللي عقل عليكم. ووالديكم حتى هما اللي عنده كيف ما قلت لكم تهلاو فيهم، واللي ما عندوش يتهلا في صحيحته وفي وليداتو. الدنيا راها فايته ودايزه، ولكن ما تيعقلش عليك البنات غير راسك وما تيحك لك غير ضفرك. وحتى لهنا غنقول لكم تبارك الله عليكم، الله يحفظكم ليا، الله يجعل لكم في ميزان حسنات صبيعاتكم اللي كديروا لي به اللايكات وال abonner. اللي ما تابوناش اختي الحبيبة دخلي تابوني، ان شاء الله تعجبك القناة، ان شاء الله تكبرك. راه قناتي قناتكم البنات، نتوما راكم عائلتي، نتوما بكم غنطلع بكم غادي نهبط ان شاء الله بجد الله ونبي رسول الله. الى انكم نتوما بارطاجيتوني وتعاونتوا معايا وطلعتوا ليا قناة، راه اكيد انا غادي يكون عندي هكا واحد المدخول اللي نعاون به هكا راسي ووليداتي. وشكرا لكم بزاف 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 على البنات اللي كيتواصلوا معايا في الخاص، شكرا لكم والله يحفظكم ليا، الله يكبر بكم، الله يعطيكم كاع الحاجة الزوينة في حياتكم. ونتمنى يا ربي هذا العام هذا كيف ما قلت لكم يكون حسن من الاعوام اللي دازوا يا ربي. الله يخلي لكم صحيحتكم ويبارك لكم في التريكه وفي الرزيق ديالكم يا ربي وفي عمركم. وهنا كنقول لكم السلام عليكم، ما تنساوش اختكم من اللايكات اخواتي الغزالات، واللي كنصدعها بالهضره ديري اختي silence، حيدي ليه الصوت وطلقي ليا الفيديو. الله يحفظك ليا ويطول في عمرك، وبسلام عليكم، عليكم، bye bye.